السلام عليكم حبايب قلبي، مشتاق لكم كلش هواي. قبل لا ابدا الفيديو، ال like والمتابعه. احب اطلب من عندكم طلب، بس قبل الطلب احب تباركوا لي على الدرع ال100,000 الفضي، تمام؟ خليته مفاجاه لكم، وتباركوا لي على درع اليوتيوب الذهب، تمام؟ هسه ابدا بالطلب مالتي. عند قناة صديقي اسعد كامل، قناته انسرقت، يعني باقوها، تمام؟ راح اخلي لكم الرابط مالتها بالوصف. اريد فزعة من عندكم، اذا صدق تحبوني وتعزوني اريدكم تتابعونه، تمام؟ اريد الكل واحد يشوف هذا الفيديو، اريد يتابع اسعد كامل. راح اخلي قناته بالوصف وما اريدكم تقصرون، وهاي فزعتكم يعني ما انساها، تمام؟ وشكو واحد ما مشترك بقناتي هم يشترك بقناتي، وربي يحفظكم ان شاء الله، واتمنى لكم كل التوفيق. تحياتي لكم جريجر الامير.